بين الخوف والشعور بالذنب بعد في شيء أصعب، هو إنك تكون تجهل مصيرك وإنك تشوف كل يلي بتحبهم عم بيروحوا واحد ورا الثاني. بدي منكم تجيبوا لي حقي.